लेगा एक जना और लेगा तो नहीं है कुछ। अब्बा के चंदा में अब्बू को दे बिल्ला बना मैं नहीं कर रहा। فإن أحصرتم فاستيسر من الهدي ففدية من صيام أو صدقة أو نسك وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة
صدق